السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال droit des affaires de semestre 5. C'est la partie numéro 15. Donc في اليوم إن شاء الله نكملو l'explication ديال droit cambiaire، نكملو l'explication ديال le chèque. Donc غنشوفو le paiement de chèque، نكملو في le paiement de chèque. Donc le paiement de chèque أول حاجة نبداو بها بالنسبة l'étude de paiement du chèque. ملي كندرسو لو paiement du chèque هنايا هاد l'étude ديال لو paiement du chèque غادي يخلينا اننا نتريتيو 3 choses اللي هما le paiement de chèque et le paiement. غنتريتيو le paiement de chèque اول حاجه اللي هما la présentation du chèque au paiement, la réalisation ديال le paiement et les recours cambiaires. نبداو باول حاجه هو البريزونطاسيون او بايمون. دونك تعرفوا بان لو شيك est un titre payable à vie. payable à vie كيفاش payable à vie؟ يعني هذيك المده اللي هو خاصو يتخلص، يعني اي وقت مشيتي تخلصتي فيه. دونك le chèque est un titre payable à vie. Il peut être présenté au paiement dès le jour de son émission. يعني ممكن ان يعطيك واحد السيد واحد الشيك، ممكن انك تمشي تخلص فيه في البروميير جور ديال ليميسيون. ماشي بحال ليغ دو شونج. ليغ دو شونج خاصك تسنى حتى توصل لا دات دو ليشيونس عاد تمشي تخلص فيه. هو افي يعني il peut être présenté au paiement dès le jour de son émission. Donc s'il porte une date non échue، الا كان هاد الشيك فيه واحد التاريخ غير منتهي الصلاحيه، يعني تاريخ مفتوح، ما كاينش واحد زعما ما غاديش ينتهي الصلاحيه ديالو، دونك نا il est ni moins payable dès le jour de sa présentation. إلا ما كانش عنده واحد تاريخ الصلاحية، تاريخ غير منتهي، إلا كان الشيك غير منتهي الصلاحية راه ممكن أنك تخلص فيه dès le jour de sa présentation، من الأول ديال البريزونطاسيون ديالو. Donc pour garder le bénéfice des recours cambiaires، شنو كنعنيو بالrecours cambiaire؟ le recours cambiaire هو désigne donc les procédures que peut gagner le porteur de la chèque contre le terrain. هذا هو الركور كامبيير، يعني داكشي اللي ممكن انه دوك الاجراءات ولا ديك لي بروسيدور اللي ممكن انه يربح هذاك لو بورتور ديال الشيك contre le terrain. Donc pour garder le bénéfice du recours cambiaire هذاك يستافد من هذا الركور كامبيير، يعني يستافد من هاد لي بروسيدور اللي تخلي انه يربح le porteur contre le terreur. Donc pour garder le bénéfice du recours cambiaire en cas de défaut de paiement, les défauts défaut paiement de l'échec, le porteur doit présenter le chèque dans les délais suivants. باش ممكن انه يستافد من هذا الركور cambiaire كما قلت لكم، داك le porteur خاصو présenter le chèque dans les délais suivants. شنو هما 20 jours pour le chèque émis et payable au Maroc. الا كان هذا لو شيك ليميسيون ديالو كانت في المغرب والبايمون ديالو في المغرب راه 20 جور، لو ديلي هو 20 جور. 60 جور بور لو شيك ايمي اور ماروك، الا كان واحد الشيك ليميسيون ديالو كانت على برا المغرب والبايمون ديالو كانت في الماروك هي 60 جور 60 يوم. دونك لو بوين دو ديبار دو سي ديلي اي لو جور بورتي سور لو شيك كوم دات ديميسيون، يعني التاريخ ديال البدايه ديال هاد لي ديلي كيكون من لو جور اللي مكتوب le jour porté sur le chèque d'émission. Donc ici, le terrain doit payer le chèque approvisionné malgré une présentation tardive. يعني هنا هاد le terrain خاصو يقوم بالوفاء، يعني payer هاد le chèque واخا كانت البريزونطاسيون ديالو tardive، واخا الاجال ديالو سهله. يعني لو تيغي ايسي هو لا بنك خاصو يخلص داك الشخص واخا الاجل ديالو فات. دونك لو شيك peut être présenté au paiement au lieu indiqué sur le titre. الشيك ممكن انه دار البايمون ديالو في الدوميسيل، يعني في البلاصه اللي مكتوبه في التيتر، يعني بنك دي تيغي اون جينيرال. دونك دابا نشوفوا لو بايمون دو شيك، شوفوا لا رياليزاسيون دو بايمون كما قلت لكم. دونك la réalisation de paiement après la vérification de la régularité apparente du chèque، يعني من بعد ما يتاكد هذاك لو تيغي هذاك البنكي بان لو شيك هو هذاك
تاكد من لي زانفورماسيون فيه وتاكد من لو بورتور داكشي. هنا لو بونكي a l'obligation de payer le chèque dans la limite de la provision disponible. يعني هذاك لو بونكي خاصو يخلص داك لو بورتور في الشيك على حساب لي لا بروفيزيون ديسپونيبل، على حساب لا سوم اللي كاين لا بروفيزيون ديسپونيبل دون لا ليميت دو لا بروفيزيون ديسپونيبل، على حساب ديك لا بروفيزيون اللي كاينه عند داك لو تيرور. Lorsque la provision ne permet pas le paiement intégral du chèque، الا كان البروفيزيون يعني داكشي اللي كاين في الكونت بونكير ديال لو تيرور ما كافيش باش يخلص لا سوم اللي كاين في الشيك. Donc lorsque la provision ne permet pas le paiement intégral de chèque, le terrain a l'obligation de proposer au porteur un paiement partiel. Donc هنا مثلا 100,000 درهم، هذا هو لا سوم اللي كاين في الشيك. مشيت انا بنتخلص فيه ديتو لا بونك، جا قال لي لا بونك راه هاد 100,000 درهم ما كايناش، ولكن شحال كاين في الكونت بونكير في البروفيزيون كاينه غير 50,000 درهم. دونك هنايا البونكي خاصو يبروبوزي على لو بورتور هاد الحل هذا. دونك لو تيغي ا لوبليغاسيون مفروض عليه دو بروبوزي او بورتور ان بايمون بارتيال، واحد الخلاص جزئي تيغي واحد لا با على حساب البروفيزيون اللي كاينه كو سو ديرنيي نو بو ريفوزي. وهاد لو بورتور خاصو ما يرفضش، ني ما تقوليش لا ناخدو. داكور لو بورتور اي توني دو فير بروتيستي لو شيك بور لو سيربلي. هنايا هذاك لو بورتور خاصو يطالب من بعد داكشي اللي خاصو لي باقي. دونك هادشي بور présentation de paiement de chèque. Donc بقى لينا من بعد نزيد لكم les incidences de paiement du chèque اللي هما l'opposition et le refait de paiement. j'espère انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون هذه. دونك غنكمل لكم لي بارتي اللي بقى. الشيك راه تقريبا نساليو، دونك غنحاول نسالي لكم لو شيك في دو سيونس جايين ان شاء الله باش ندير لكم بارتي ديال الشابيتر ديال les difficultés de droit d'entreprise en difficulté, صعوبات المقاولات. Donc au revoir.